السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا متابعينا الكرام. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم عجينة رائعة اللي كنخرج منها العديد من أنواع الفطائر والمعجنات، كتجي رائعة جدا بدون زبدة بدون بيض. رائعة، فطائر ذهبية وبطيبطات صغيورين، ميني بطبوط وميني بيتزا، وممكن تخرجوا منها العديد والعديد والعديد من الأشكال. من عجين واحد تخرجوا منه العديد من الأشكال اللي غتنفعكم وتحتفظوا بها، يعني في الوقت الحاجة تستعملوها. كما تشوفوا هنايا، إذا كنتوا أول مرة كتزوروا القناة ما تنسوش لايك، تعليق واشتراك في القناة، وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بكل جديد. وما تنسوش تشاركوا المنشور مع الأصدقاء ديالكم باش تعمل فائدة على الجميع. غنبداو على بركة الله بالمقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير، عندنا كيلو واحد من الدقيق، 250 غرام من دقيق القمح الصلب أو الفينو، وكيلو واحد كما قلنا من الفورص أو الدقيق الأبيض. عندي ملعقة كبيرة من الخميرة الفورية، ملعقة كبيرة من السكر، ملعقة كبيرة من الملح، كأس ونصف من الحليب الدافئ، كأس إلا ربع من الزيت، وثلاث كؤوس من الماء. طبعا الماء دافئ. كنغربلو الدقيق وغادي نخلطو مع بعضياتو. من بعد كناخد واحد 7 ملاعق من هاد الدقيق هذا اللي خلطته، ونضيف لها، غادي نضيف ليه الخميرة، خميرة الخبز والسكر. غنضيف كأس ونصف من الماء. طبعا ضفت هنايا كأس، بقى خاص غادي نضيف كأس نصف كأس آخر، يعني كأس ونصف. كنخلطهم جيدا ونغطيهم، نخليهم على جنب واحد 10 دقائق حتى كتفاعل ديك الخميرة وترتفع الحجم ديالها. كما تشوفوا هنا كيرتفع الحجم ديال الخليط. غادي نصبو في، عملت واحد الحفيرة صغيرة وغادي نصب فيها هاد الخليط هذا. من بعد كنضيف باقي المكونات، الزيت والملح. كنضيف الحليب، كأس ونصف من الحليب طبعا. كنبدا نجمع العجين ديالنا، طبعا كنجمعوه وكندلكوه شويه. كنجمعوا العجين حتى كنحصلوا على عجين يكون كيلتصق في اليد. طبعا كما تشوفوا هنايا ضفت نصف كأس اخر، يعني استعملت 3 كؤوس من الماء. وطبعا الماء كيبقى عندكم ميزانكم على حسب النوعيه ديال الدقيق، اللي ممكن انها تكون نوعيه دقيق كتشرب بزاف وممكن تكون لا. يعني ممكن تستعملوا كأس، يعني 2 كؤوس ونصف او 3 كؤوس. كما تشوفوا هذا هو العجين، القوام ديالها كيتلصق في اليد. كندهنها الوجه ديالها بالزيت وكنحتفظ بها طبعا على جنب حتى كنغطوها ونخليوها حتى كيتضاعف الحجم ديالها. من بعد ما غيتضاعف الحجم ديالها غنرجعو كما تشوفوا هنا. من بعد ما انتفخت وتضاعف الحجم ديالها كنزول هذاك الهواء. غادي نقسمها هنا على 4.
غنشكل منها 4 كويرات، باش كل كويرة غادي نخرج منها واحد الانواع او نوع من الفطائر او المعجنات. عملت هنا 4 كويرات. طبعا دائما العجين كنغطيوه كما تشوفوا هنا. كنرش سطح العمل اللي غادي نعمل فيه، غنبسط فيه العجين، كنرشو جيدا باش ما تلصقش لينا العجين. وهنا من بعد ما سرحت العجين كله كناخذ واحد القطعه. انا استعملت هذه القطعه هذه على شكل دائري، وغادي نبدا نقطع قطع صغيره. انا بالنسبه للبيتزا او الميني بيتزا اللي شكلتها حاليا كما تشوفوا شكلتها رقيقه، ما غلطتهاش، وعطتني كميه كبيره هائله. كما تشوفوا هنا كنتقبوهم دوك الميني بيتزا، كنتقبوها بالفرشاة. كنستفهم في اللاطة او صينية الفرن. من بعد غادي ندوز نعمل بطيبطات او ميني بطبوط. طبعا العجين اللي كيشيط دائما كيشيطنا العجين كنعاودو عاوتاني كنسرحوه كنشكلو منه حبات اخرى. هنا غنستمر حتى نقادها. من بعد كنجيب واحد القطعه وكنبدا كنقطع من بعد ما كنشكلهم كنعملهم في شي صينيه ونغطيهم كما تشوفوا هنا. عملتهم في هذه الصينيه وبقيت حتى كملتهم. دابا كندوز غنعمل خبز الساندويشات. غنعملو خبيز بشكل دائري وغنعمل ميني باغيت هو الاخر. دابا غنعمل الخبز ديال الساندويشات. نعمل يعني صغيور، يعني الحجم نتوما كتحكموا في الحجم، بغيتو اصغر من هكا بغيتو اكبر من هكا اللي يعجبكم. كما تشوفوا هنايا على هذا القوام هذا ستفتهم في الفرن. كنغطيهم نخليهم حتى يرتفع الحجم ديالهم شويه. في هذه الاثناء هذه غادي نمشي نقاد ميني باغيت. دائما كنرشو سطح العمل جيدا باش ما يتلتصقش لنا هاد العجين هذه لانها خفيفه. كما تشوفوا هنا حاولت اني نقطع هاد الميني باغيت نشكلهم. ممكن انكم تعملوا اصغر من هاد انا عملت 9 ديال الحبات، ممكن تعملوا اكثر، ممكن تعملوهم اصغر من هكا اللي يعجبكم او اكبر اللي يعجبكم. كنبسطوا كل كويره. عملت هنا 9 ديال الكويرات، كل كويره كنبسطها بهذا الشكل هذا وكنلفها على بعضها. يعني كنروليها كما تشوفوا هنا. دائما كنرشوا السطح ديال العمل بهذا الشكل وكندور هكا وكنقفل دوك الجوانب جيدا وكنحطها في صينيه الفرن. كنستمر حتى كنكملهم بهذا الشكل ومن بعد كنغطيهم نخليهم حتى كيرتفع الحجم ديالهم. هنا من بعد ما ارتفع الحجم ديال الخبيزات كنجيب صفار البيض اللي طبعا خلطت معاه واحد المعلقه ديال الحليب وكندهن الوجه ديالهم كاملين
حتى كنكملهم. من بعد كنجيب واحد الشفرة او روزوار كنعمل علامة زائد في الوسط في هذا الشكل هذا باش كتعطينا واحد التشكيل جميل ملي كطيب، وفي نفس الوقت كتنفخ نورمال عادي. كنرش عليها القليل من الجنجلان او السمسم، كيبقى اختياري. ومن بعد كندخلهم الفرن على درجة حرارة 200. انا شعلت عليهم من الفوق ومن التحت بجوج دقة واحدة، ممكن انكم تشعلوا لي فقط من التحت ومن بعد تشعلوا من الفوق. في هذا الاثناء اللي عملت الصينيه في الفرن فكندوز نطيب البطبوط او ميني بطبوط. طبعا المقله كتكون حاميه، كنحطهم فوق المقلاة. طبعا كنسخن المقلاة جيدا ومن بعد كنقص عليها مزيان ونبدا كنطيب. طبعا البطبوط كما كنحطو كنعاود كنقلبو مباشره، كنبدا كنقلب فيه، كنعاود كنقلب فيه، كنعاود كنقلب فيه، ما كنخليش باش هكا يتنفخ معنا ويجي رائع والطياب ديالو يجي مقاد. كنستمر حتى كنكمل الحبات كاملين. بالنسبه للبطبوط او الميني بطبوط فعطاوني 36 حبه، وبالنسبه للميني بيتزا حتى هي عطاتني 36 حبه. هنا من بعد ما ارتفع الحجم ديال الميني باغيت فكندهن الوجه ديالو بصفار البيض، وكنعمل واحد الشريطه بالروزوار او الشفره. كنحاول اني نعمل واحد الخط مائل من الفوق لتحت، يكون مائل. هنا من بعد ما طابوا الخبيزات كما تشوفوا هذا هو الشكل ديالهم. طبعا الميني باكيت حتى هما كندهنهم وكندخلهم للفرن حتى كيطيبوا. هذا العجين ديال البيتزا، وهذا الميني بطبوط. غادي نحل لكم وحده كما تشوفوا هنا كتجي مفشفشه، نحاول نحلها مزيان، كتجي مدلوكه وخفيفه ومفشفشه بحال القطن. هذا الميني باكيت كما تشوفوا حتى هو كيجي خفيف ورائع. هنا العجين ديالي من بعد ما كملته كامل في الطياب كما تشوفوا هنا كيجي ميني بطبوط رائع جدا خاوي من الداخل، والميني باغيت كيجي رائع حتى هو الخبيزات. وطبعا حتى الميني بيتزا حتى هي كتجي رائعه. طبعا كنطيبوها ميني بيتزا بالنسبه للطياب ديالها طيبتها 10 دقائق فقط، لا غير، فقط 10 دقائق كنخرجها من الفرن. طبعا ودرجه حراره الفرن كتكون 200 كما تشوفون. نتمنى يعجبكم الفيديو ونال الرضا ديالكم. شكرا والسلام عليكم.